la modulation d'amplitude et la démodulation d'amplitude, résumé du cours. Modulation d'amplitude, introduction. La tension sinusoïdale, التوتر المتناوب الجيبي يكتب على هذا الشكل U de T كتساوي UM cos 2 PFT plus phi. المنحنى ديالو كيكون على هذا الشكل هذا، حيث UM تسمى بلامبليتود وتمثل التوتر القصوي لا تنسيون ماكسيمال، F تمثل التردد وحدتها الهرتز لا فريكونس، في représente la phase à l'origine الطور عند أصل التواريخ، والتي تمثل لا بيريود. العلاقة بين F و T هي F تساوي 1 على T. في هذا المثال U max تتمثل 2.5 فولت و T كتمثل 60 ملي سكوند. عندما نطبق توتر متناوب جيبي une tension sinusoïdale sur une antenne على واحد الهوائي، فإن هذا الهوائي كيحول ذاك التوتر الجيبي كيحوله إلى إشارة أو موجة بنفس التردد. في العكس، عندما يستقبل الهوائي موجة أو إشارة بتردد معين فإنه يحولها إلى توتر بنفس التردد. من خلال هذه الملاحظات يمكن أن نقول على أن انفورماسيون معلومة أو لا سينيال موجة أوند أو لا تنسيون إلكتريك غادي يبداو يعنيو بالنسبة لنا نفس الشيء. Alors pourquoi moduler؟ لماذا التضمين؟ الموجات أو المعلومات المراد نقلها من صوت وصورة أو فيديو تتميز بتردد منخفض تنسميوها سينيو باس فريكونس وكنرمزوا لها بي اف. هذه الموجات اللي عندها التردد منخفض لباف لا يمكنها قطع مسافات كبيرة دون أن تخمد. إذا هناك مشكل أول وهو مشكل الخمود. إذا بما أنها تخمد على مسافات قليلة فإننا لا يمكن أن نرسلها مباشرة من الباعث إلى المستقبل، عكس الموجات اللي عندها تردد مرتفع واللي غادي نسميوها HF haute fréquence واللي كيمكن لها تقطع مسافات كبيرة بدون خمود sans amortissement أو بخمود مقبول. هذا المشكل الأول. المشكل الثاني وهو ما يسمى بالبروياج. إذا الموجات باس فريكونس عندما تصل إلى مكان معين فإنها تتراكب ويصعب على أذن المستمع أن تفرق بينها، فيحدث ما يسمى بالبروياج تراكب. المشكل الثالث وهو ديمونسيون دو لونتين، طول الهوائي. أبعاد الهوائي تختلف أيضا، فطول الهوائي يجب أن يكون يساوي L تساوي لوندا سور 2، حيث لوندا هي طول الموجة، وإذا عرفنا على أن طول الموجة ديال الموجات اللي عندها تردد منخفض يمثل عدة كيلومترات، فإحنا لا نتصور أن يكون هوائي بعدة كيلومترات. إذن هاد ثلاثة المشاكل هي اللي جعلتنا أننا نفكروا في ما يسمى بلا modulation. Quels sont les différents types de modulation? Alors, il y a 3 types de modulation. Modulation d'amplitude، حيث أن الإشارة الحاملة تحمل في وسعها في الامبليتود ديالها الموجة المراد نقلها. لا موديلاسيون دو فريكونس حيث يتغير التردد، أو لا موديلاسيون دو فاز. دونك عندنا ما يسمى بالA M موديلاسيون دامبليتود، أو الF M موديلاسيون دو فريكونس المستعملة في أجهزة الراديو، وفي PM موديلاسيون دو فاز. الدراسة التجريبية ليتود اكسبيريمونتال. alors باش ننجزو الدراسه التجريبيه غادي نحتاجو لواحد التركيب اللي هو هذا، واللي كيتكون من واحد لا بلاكيت نسميوها اون بلاكيت، واللي غادي يمكن نلخصها هكذا اون بلاكيت ديتود، واللي مكونه من واحد التركيبه او واحد المركبه اللي هي ان سيركوي انتغري اللي كنسميو AD 633، واللي غنسميو فيما بعد ان مولتيبليور واللي كيفيه علامه الضرب اللي كنسميو ان مولتيبليور، وتركيب مضخم ومولدين، مولد للتغذيه يعطي ناقص 15 فولت زائد 15 فولت يغذي هاد البلاكيت، ومولد يزود البلاكيت نتاعنا بتردد مرتفع HF وتردد منخفض BF. هما هادو. اذا عند المدخل اوت فريكونس في هذا المكان هذا ما بين هذه النقطه هذه والهيكل M نطبق توتر اللي هو هذا، اللي هو توتر حامل، موجه حامله. هاد الموجه الحامله تتميز بترددها المرتفع وكيظهر هنا في الصورة. عند المدخل الثاني نطبق التوتر أو الموجة المراد
المراد نقلها واللي غادي نسميوها لوند ولا لو سينيال موديلون. هنا لوند بورتوز ولا لو سينيال بورتور. اذا بعد ذلك نقوم بازاحتها بتوتر وتصبح اس دو تي زائد اي زيرو تزاح بمسافه محدده. اذا ندخل عند المدخل الاول التوتر الحامل، وعند المدخل الثاني الموجة المراد حملها أو المراد نقلها مع توتر إضافة، وعند المخرج في المخرج هنايا في لا سورتي اس نحصل على هذا التوتر اللي غادي نسميوه توتر تونسيون مودولي أو لوند مودولي أو إذا هذه هي الدراسة التجريبية. هذه الدارة المتكاملة AD 633 فهي تسمى ملتيبليور، تقوم بضرب جداء التوترين المطبقين على المداخل بمعامل اللي هو ك، غالبا ك بالنسبة ل AD 633 هو 0.1. الدراسة النظرية on va moduler le signal haute fréquence اللي هو PM بسينيال S de T avec un circuit multiplieur. le schéma هي هذه: المدخل E1 نطبق P de T، في المدخل U2 نطبق S de T plus E0، وعند المخرج S نحصل على U de T. إذا le signal modulant هو S de T وكيتكتب على شكل SM cos 2P FS de T. le l'onde porteuse P de T كتكتب حتى هي على شكل P de T PM cos 2P grand F de T. وكتلاحظوا على ان petit f صغيره و grand F باش تبين على ان هاد الموجه le signal modulant له تردد منخفض و le signal porteuse عنده تردد مرتفع. عندنا U0 اللي كتسمى la tension de décalage ou la tension continue أو الأوفست. عند المخرج نحصل على U de T اللي كتسمى la tension modulée واللي يمكن لينا نكتبوها على هذا الشكل U de T كتساوي M cos 2P grand F P de T. إذا عند المخرج S نحصل على U de T اللي هي la tension modulée واللي كتساوي كاف S de T plus U0 P de T. S de T هي K هي SM cos 2P F S de T plus U0 في الكوس ديال 2P grand F P de T. U de T alors نعمل ب U0 KPM فنحصل على هذه العلاقة اللي هي KPM U0 SM على U0 cos 2P FS T plus 1 fois cos 2P FP fois T. نضع alors on va poser A est égal à cette valeur là KPM fois U0 et on va poser aussi petit m est égal à SM sur E0 et on va appeler M le taux de modulation. هذه العلاقة غتولي على هذا الشكل هذا، غتولي على شكل A facteur de M cos 2P FST plus 1 fois cos 2P grand F de T. وحنا كنعرفوا على ان لا تونسيون مودولي تتكتب على شكل UM. اذا UM هو هذا الجزء هذا، وبالتالي غادي نلاحظوا على ان UM l'amplitude de la tension modulée يمكن لينا نكتبوها على هذا الشكل A facteur de M cos 2P FST plus 1. إذا عند كاشف التذبذب فلوسيلو كيعطينا هذا المبيان هذا، وكنلاحظوا على ان الوسع ديال الموجه الحامله ما بقاش ثابت وانما اصبح يتغير على حساب لو سينيال مودولون، وبالتالي فهو يمر من قيمه قصويه اللي غنسميها UM max وقيمه دنويه اللي غادي نسميها UM min اللي هي هذه، و UM max اللي هي هذه. الو الا خدينا التعبير السابق اللي هو UM كتساوي A فاكتور دو M cos 2P FST plus 1، لاحظوا على ان هناك الكوسينوس اللي كيتغير ما بين قيمتين حديتين اللي هما ناقص واحد وزائد واحد، وبالتالي فنحصل على القيمة القصوية بتعويض كوس بواحد، فنحصل على هذه النتيجة UM max كتساوي A فاكتور دو M plus 1 و UM min اللي كتساوي A فاكتور دو 1 moins M. إلا حذفنا A بين هاد الجوج ديال العلاقات نحصل على علاقة جديدة اللي هي M كتساوي UM max ناقص UM min على UM max زائد UM min، وهاد العلاقة هادي غادي تساعدنا باش نحسبوا لو طو دو موديلاسيون. الى عندنا هذا المبيان ف UM max هي هذه و UM min هي هذه. كما اننا ايضا حصلنا على علاقه واحده اخرى اللي هي M كتساوي SM على U0. donc le taux de modulation M est défini par deux relations qu'on peut résumer comme ceci: M est égal à SM sur U0 ou bien est égal à UM max ناقص UM min sur UM max plus UM min. La qualité de modulation: si M est inférieur à 1, on va trouver sur l'oscilloscope ce schéma là, c'est-à-dire une bonne modulation. On constate que SM est inférieur à U0, donc M est inférieur à 1. Si on considère la première relation, et si M est égal à 1, on va trouver ce schéma-là.
et ceci c'est une modulation critique. Si m est supérieur à 1, on va voir ce schéma-là qui donne une surmodulation. Alors on constate ici que c'est Sm supérieur à I0, c'est-à-dire que m supérieur à 1, ici Sm est égal à I0, m égal à 1, ici vous avez I0 qui est supérieur à Sm, donc m est inférieur à 1. Alors pour obtenir une modulation d'amplitude de bonne qualité, il faut deux choses. Il faut m inférieur à 1 et il faut aussi que la fréquence de porteuse doit être supérieure à la fréquence de signal, donc au moins 10 fois. Alors en résumé, on peut obtenir soit une bonne modulation, soit une modulation critique, soit une surmodulation. Alors في l'oscilloscope كاين واحد الزر اللي كنسميوه زر حذف الزمن pour éliminer le temps اللي كنسميوه اكس اي. الا اشتغلنا به او الا شغلناه غادي هاد الاشكال هذه تصبح كالاتي. كتولي عندنا بون موديلاسيون تعطينا هذا الشكل اللي هو عباره عن ترابيز، وهنا une موديلاسيون كريتيك تعطينا مثلث، وان سور موديلاسيون تعطينا دوبل تريونغل. اذا كيمكن لينا نحسبوا ام ماكس و ام مين من هذا المبيان، كما كيمكن لينا نحسبوها من هذا المبيان ايضا بهذا الشكل، ان هذا الشكل هذا بي تتمثل يو ام ماكس وهذا بيتي بي كتمثل يو ام مين، وبالتالي بتطبيق العلاقه السابقه كتصبح ام ايتيغال بي موان بيتي بي سور بي بلس بيتي بي. دونك يمكن لينا نحسبوا لو طو دو موديلاسيون سواء باستعمال او بهذا المبيان هذا الى عطاوه لينا اللي حذفنا فيه الزمان، او بهذا المبيان هذا. La démodulation d'amplitude. Alors pour réaliser la démodulation، إلا بغينا نديرو لا démodulation هي إزالة التضمين، فكنحتاجو لواحد التركيب اللي كيتكون من ثلاثة ديال الأجزاء. الجزء الأول لا première partie كنسميوها filtre passe bande، la deuxième partie le détecteur d'enveloppe et la troisième partie filtre passe haut. Donc عندنا ثلاثة ديال الأجزاء وعندنا واحد المضخم un amplificateur qui va amplifier le signal modulé. الجزء الأول هو هذا، مكون من ماذا؟ مكون من أنتين ومكون من وشعة بوبين وان كوندنساتور. إذا هذا الثنائي يكون دارة ال سي، والدارة ال سي تتميز بترددها الخاص اللي كيساوي 2 بي راسين دو ال سي. الهوائي لا يسمح بمرور الموجات إلا الموجات اللي عندها التردد نتاعها ان زيرو كيساوي 1 على 2 بي جذر اس. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نغيرو قيمة السي ولا نغيرو قيمة ال حتى تصبح 1 على 2 بي جذر اس تساوي اف بي اللي هي التردد نتاع الموجة لو سينيال مودولي. في هذه الحالة نحصل عند بين هذه النقطتين على لو سينيال مودولي. نقوم بتضخيمه وبعثه إلى الجزء الثاني. إذا الجزء الأول يسمى فيلتر باس بوند، يسمى سيركوي بوشون. الجزء الثاني يسمى ديتكسيون، وهو هذا يسمى ديتكسيون دونفولوب. هذا الجزء هذا مكون من ديود. الوغ لا ديود الدور ديالها انها تتحذف التوترات السالبه، والثنائي الثاني اللي كيسمى فيلتر باس با اللي كيسمح بمرور التوترات المنخفضه ويمنع التوترات العاليه، وبالتالي يحذف لا بورتوز. الوغ il élimine la porteuse، وهكذا كنحصلوا على هذا التوتر في المخرج اللي هو U3 واللي غيكون عبارة عن ماذا؟ عبارة عن U0 plus S2T. Pour obtenir une bonne détection d'enveloppe يجب باش نحصلوا على واحد ديتكسيون ديال الانفلوب تكون مزيانة خصنا واحد الشروط. شنو هي هاد الشروط؟ إذا عندنا طو اللي كتساوي ار سي ديال الدارة ديالنا اللي هي طو اللي كتساوي ار سي خصها تكون. الوغ نختاروا الحالة الأولى. إذا كانت طو صغر من تي بي كنحصلوا على الشكل اللي هو بالأزرق، وكتلاحظوا على أن الشكل اللي بالأزرق لا يتماشى مع الغلاف، بالتالي فإن التضمين أو كشف الغلاف رديء. في الحالة الثانية إذا كانت طو أكبر بكثير من تي بي كنحصلوا عوض ما نحصلوا على المنحنى الأزرق نحصل على المنحنى الأحمر، والمنحنى الأحمر أحسن من المنحنى الأزرق. إذا الشرط هنايا بمقارنة طو مع التي بي يجب أن تكون طو أكبر بكثير من تي بي باش نحصلوا على une bonne détection d'enveloppe. في الحالة عند مقارنة طو ب تي اس ديال لو سينيال فنلاحظ على أنه إذا كانت طو أكبر من تي اس نحصل على هذا المنحنى الأحمر، وكتلاحظوا على أن هذا المنحنى الأحمر لا يتماشى مع الغلاف. إذا كانت طو صغر من تي اس نلاحظ نحصل على المنحنى الأخضر، والمنحنى الأخضر يتماشى مع الغلاف اللي هو في نفس الوقت لو سينيال مودولون. إذا باش ناخذوا هاد جوج الشروط يجب أن يتحقق الشرط الأول اللي هو طو أكبر بكثير من تي بي،
وطو اصغر من تي سي، كنجمعوهم بجوج وكنحصلوا على هذه العلاقه هذه. يجب ان تكون تي بي اصغر بكثير من ار سي والتي اس اكبر من ار سي اللي هي طو، وهذا شرط لازم. هنا عندنا دوبل سوبيريور. واخيرا الجزء الثالث هو فيلتر باس او، يتكون من ثنائي قطب ار سي مركب على التوالي، ويلعب دور فيلتر باس او، ودوره هو منع او حذف التوتر لا تنسيون كونتينيو اي 0، وبالتالي نحصل على التوتر البدئي الاولي. وهكذا تمت ازاله التضمين. On a fait une très bonne démodulation.